السلام عليكم، معاكم جاز الملكي. اليوم بقدم لكم طريقة كيف تشغل واتسابك الثاني نفس الجوال من غير أي مشاكل وبأسهل الطرق. أول شي تروح المتجر، بعدين تكتب ديسا، تلاقيه ثبته، طبعا هو مثبت دحين معايا. تفتحه من غير ما تسوي أي شيء بواتسابك الرسمي، بعدين تضغط هنا سكيب، هذا يوريك كيف يشتغل البرنامج. تضغط هنا، خليه شوية بس يشتغل. تضغط بالمربع هذا السهم، بعدين شوف محل الزائد تضغط عليه، خليه يبحث. برنامج مرة سهل وحلو، أنا مستعمله لي أسبوع معايا. شوف بتلاقي الواتساب هنا، تلاقي الفيسبوك إذا تبغى تشغل فيسبوك تاني بنفس الجوال. عندك الواتساب نضغط عليه، انتظر شوية، بعدين نضغط تاني كلمة. بعدين نضغط على المثلث هذا، بعدين اسمك، ايش الاسم اللي تبغاه يكون فيه، تكتب اي شيء. هنا رقم جوالك، رقمك كامل مع رقم المفتاح البلد حقك. تضغط هذه next yes، نفس الطريقة اللي تبغى تشغل فيها الواتساب الرسمي، بس اللهم انك تضغط رقمك بداية 00 ورقم البلد حقك، بعدين رقمك. دحين يجيني رسالة على الجوال، الكود. جتني رسالة، الرقم 226541، تضغط هنا، خلاص يبدأ شغال معك. تشوف الرسائل اللي بتجيك، تضغط هنا إذا تبغى تضيف أي رسائل، يعني رسائل جديدة مثلا زي أبو فراس، تضغط هنا تبدأ تراسله. عندك هنا الضبط، إذا تبغى تغير الصورة حق العرض أو الحالة تضغط هنا، بعدين هنا الحالة هنا إذا تبغى، وهنا إذا تبغى تغير الصورة. تختار أي صورة تبغاها وخلاص، شغال معايا حلاوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كان معاكم جاز الملكي.